المسجد هذا مسجد هذا مسجد بابه كبير بابه كبير فناؤه واسع فناؤه واسع سقفه مرتفع سقفه مرتفع مئذنته عالية مئذنته عالية قبته جميلة قبته جميلة في المسجد حوض في المسجد حوض في الحوض سمك في الحوض سمك لونه أحمر وأصفر وأزرق لونه أحمر وأصفر وأزرق في الفناء شجرة ورد في الفناء شجرة ورد وعمود كهرباء وعمود كهرباء بجوار الشجرة حجرة صغيرة بجوار الشجرة حجرة صغيرة الحجرة الصغيرة للمؤذن الحجرة الصغيرة للمؤذن بجوار الباب حجرة كبيرة بجوار الباب حجرة كبيرة تلك الحجرة الكبيرة لإمام المسجد تلك الحجرة الكبيرة لإمام المسجد مفتاح الحجرة الصغيرة عند المؤذن مفتاح الحجرة الصغيرة عند المؤذن ومفتاح الحجرة الكبيرة عند الإمام ومفتاح الحجرة الكبيرة عند الإمام لحجرة الإمام باب ونافذة لحجرة الإمام باب ونافذة الباب مقفل الباب مقفل والنافذة مفتوحة والنافذة مفتوحة على النافذة ستارة جميلة على النافذة ستارة جميلة في المسجد ساعة دقاقة في المسجد ساعة دقاقة وسجادة فاخرة وسجادة فاخرة ومصباح كهرباء ومصباح كهرباء ومنبر متين ومنبر متين ومروحة سقف ومروحة سقف أمام المسجد حديقة أمام المسجد حديقة لها بستاني نشيط لها بستاني نشيط